يكون life money money. ف guys say bye. يلا 1 2 3. Guys نحبكم وايد وايد وايد، فممكن يعني yep. Bye. Follow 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 like. بس قبل ما نقفل، على فكرة يا جماعة انتم لو عملتوا ال follow وال like على فكرة مش حتخسروا شيء. وين ما نفوت. لو عملتوا follow وال like على فكرة مش يعني مش حيصير شيء. Not will happen something if you do it. مش حيصير شيء يعني، believe me. مش حتخسروا شيء لو عملتوه خلص الموضوع، صح؟ يلا bye girl، bye guys.